شوف ولدي، في الشركة تاعنا هذه خلصوا بالكلمة. كي تما لا contrat لا والو، هكا تقول لي غادي نخلصك يوم نروح. لا، ال contrat فيها c'est-à-dire نخلصك على حسب ما تقول هضره، هذا مكان. ايوا كنلعب بكوش. لا، هذاك barème واحد اخر. هيا قول لي شحال عندك من كلمة غير باش ندير حسابي، 12 13 غير باش نحسب. انا jamais خدمت كيما هاك. علاه انت مضاري تخدم؟ انا شايع في يوتيوب منا les j'aime partage. ياك، ايوا كيف يخلصوك؟ هذاك ثاني barème واحد اخر، خلصوني بالشوفه.